Bismillahirrahmanirrahim. Alors aujourd'hui, on va faire le cours, on va voir la règle de Slater. Alors, la règle de Slater, elle vous donne l'énergie des niveaux énergétiques. Alors, faites attention parce que généralement les étudiants ils غلطوا في هذه. Je répète, l'énergie اللي نحسبوا بها à partir de la règle de Slater, c'est l'énergie des niveaux. Alors, لا تعقلوا كي شفنا le nombre quantique principal n, هذا le n, قلنا هذا le n هو il va définir l'énergie du niveau. D'accord, c'est-à-dire تاع الطبقه تاع لا كوش. دونك هذه او ان اللي عطاها لنا لا ريغ دو سلاتير اللي هي -13,6 زد افكتيف على ان افكتيف او كاري. داكور، اللي هي تشبه لينيرجي تاع لاتوم دو بور. داكور، الوغ باش تقولوا لي في الانرجي تاع لاتوم دو بور سي لينرجي د لاتوم. علاش؟ باسكو في لاتوم دو بور عندنا غير فقط الكترون واحد وعندنا ان نيفو انرجيتيك واحد. دونك هذيك الانرجي تاع هذاك الالكترون في النيفو انرجيتيك هي نفسها الطاقه تاع الذره تاع الهيدروجين. بصح هنا بور لي اتوم كي سون des atomes à plusieurs électrons, ce qu'on appelle les atomes polyélectroniques. Donc, c'est des atomes qui ont عدة électronnettes. Donc, ils ont plusieurs niveaux énergétiques. مثلا كي نقول لكم مثلا عندي كربون 6 électronnettes. الكربون 6 électronnettes كي نوزعوهم عندنا NS2, 2S2, 2P2. Donc, هنا عندي deux niveaux énergétiques. عندي le niveau énergétique NS وعندي le niveau énergétique 2S, 2P. D'accord? Donc, en même temps, عندي 6 électronnettes. Chaque électron عنده un niveau énergétique وعنده une énergie. Donc, هذه لا ريغ دو سلاتير، هذه القاعده تاع سلاتير تعطينا فقط الطاقه تاع الكترون واحد فقط. داكور، دون ان نيفو انرجيتيك او ان، معناتها او ان اس مثلا ولا او 2 اس 2 بي ولا او 3 اس 3 بي اكسيتيرا. داكور، الوغ هنا نشوف باللي تختلف على الانرجي اللي شفناها في لاتوم دو بور. عندنا زد افكتيف و ان افكتيف. الوغ نبداو بالان افكتيف. ان افكتيف جوسكا ان يساوي 3 سي لو ميم، ما يتغيرش. معناتها كي يكون ان يساوي الواحد ولا اثنين ولا ثلاثه لو ان افكتيف سي لو ميم. داكور، باغ كونت كي نشوفوا الان il dépasse لو 3، معناتها مثلا ان يساوي 4 نشوفوا ان افكتيف هذا كوريجي ولي 3.7. مثلا ان يساوي 5 ان افكتيف 4، ان يساوي 6 ان افكتيف يساوي 4.2. دونك هنا يبدا يختلف. الوغ نتوما جينيرالمون في لي زيكزارسيس ما راحش نفوت لكم ان يساوي 3. دونك هذه ديجا باش نسهلوا عليكم باش ما تبقاوش تحفظوا ان افكتيف. واصلا اذا كان في التمارين راح يعطيكم الان افكتيف، هذا الجدول يعطيه لكم. دونك سي با لا بين تحفظوا. Donc, je dis généralement, généralement في les exercices, on ne dépasse pas n يساوي 3. معناتها هنايا n effectif هو نفسه n. داكور، هو نفسه n. دونك إذا كان عندي n يساوي 1 n effectif يساوي 1، n يساوي 2 n effectif يساوي 2، n يساوي 3 n effectif يساوي 3. الآن لو زد effectif، هذا الزد effectif c'est un z corrigé. alors z نعرفوه باللي c'est le numéro atomique اللي هو يمثل عدد الإلكترونات و en même temps يمثل la charge du noyau، معناتها يمثل شحنة النواة اللي هي تمثل عدد البروتونات. داكور، alors لو زد effectif هو عبارة عن ماذا؟ هو عبارة عن z moins سيغما. داكور، دونك هو عباره عن نيميرو اتوميك تاع لاتوم ناقص سيغما. هذا سيغما حنا نسميوه لا كونستانت ديكران، ثابت الحاجب. داكور، الوغ لماذا؟ لانه هذاك الالكترون كي تحسب له لي نيفو الانرجي تاعها دون ان نيفو انرجيتيك، هذاك الالكترون الطاقه تاعها راح تتاثر بالالكترونات اللي تكون موجوده معاه في لو ميم نيفو، وراح يتاثر هذاك الالكترون الطاقه تاعه راح تتاثر بالالكترونات الموجوده في لي نيفو انرجيتيك لي بلو با، معناتها اللي راهم بينه وبين النواه. معناتها كي نقول لكم مثلا كربون في 6 الكترونات عندنا دو نيفو، عندنا نيفو ان اس وعندنا نيفو 2 اس 2 بي. دونك الالكترونات اللي راهم موجودين في 2 اس 2 بي الانرجي تاعهم تتاثر مع بعضهم مع الالكترونات اللي راهم موجودين في نفس النيفو، وتتاثر كذلك بالالكترونين اللي راهم موجودين في النيفو ان اس، لانه مور الان اس واش كاين نواه. دونك احنا عندنا دائما النواه قلنا هي المركز تاع الذره لو سونتر، من موراها يجوا لي نيفو انرجيتيك مترتبين من الاصغر الى الاكبر. دونك نبدا بان اس ومن بعد 2 اس 2 بي 3 اس 3 بي وهي راح. داكور، دونك هذا لو سيغما هذا راح نعطوه لكم على شكل جدول. داكور، على شكل جدول. الوغ هنا نشوفوا مثلا كي نحب نحسب طاقه تاع الكترون موجود في مستوى، مثلا اذا كان هذاك الالكترون تاعي موجود نسميه جي مثلا اللي راح نحسب له الطاقه تاعه موجود في ان اس. اذا كان عندها الكترون صاحبه موجود معاه في الان اس، نعرفوا بلي الان اس يحمل فقط الكترونين. دونك المعامل هنا غادي يديروا التقاطع، المعامل راح ياثر عليه بمعامل 0.3.
لان الالكترون اللي راح ندير له الدراسه وراح نحسب له الانرجي تاعه مثلا موجود في 2 اس 2 بي، اذا كاين معاه موجودين الكترونات اخرى في 2 اس 2 بي راح ندير التقاطع مع 2 اس 2 بي، وهنا راح يعطيني كويفيسيون 0.35. الان اذا كان عندي الالكترون تاعي راح ندير له الدراسه تاعي اللي راه موجود في 2 اس 2 بي وكاين الكترونات قبله في الان اس، بيان سور اذا كنت ملأ 2 اس 2 بي معناتها ان اس راه مملوء، دونك كاين الكترونين في الان اس، دونك هنا التقاطع مع ان اس كويفيسيون ولي 0.85. مثلا ندي الكترون في 3 اس 3 بي، اصحابه اللي اثروا عليه في 3 اس 3 بي راح ندير التقاطع راح يشوف بلي كويفيسيون 0.35. انسويت اذا عمرت 3 اس 3 بي معناتها 2 اس 2 بي راه مملوء كذلك، دونك 3 اس 3 بي التقاطع مع 2 اس 2 بي لو كويفيسيون يصبح 0.85 داكوغ باسكو راها تحته داكوغ، دونك ياثروا عليه راهم حاجبين هذا الالكترون اللي موجود في 3 اس 3 بي، راه كاين الكترون في 2 اس 2 بي يحجبوه على النواه، دونك ياثروا عليه كويفيسيون 0.85. كذلك اذا كان الالكترون موجود 3 اس 3 بي راه كاين اكيد الكترونات في ان اس راح ياثروا عليه بالكويفيسيون ان هنا، دونك هنا ديروا التقاطع باش تلقاو هاد لي كويفيسيون. دونك هنا باش تفهموا اكثر راح نديروا مثال داكوغ. دونك هاد لينيرجي حنا اول حاجه قبل ما نديروا المثال تاعنا فاش راح نحتاجوا هاد لا ريغ دو سلاتير. هاد لا ريغ دو سلاتير راح نحتاجوها في مهمتين. المهمه الاولى ان نحسبوا الطاقه الكليه تاع الذره، l'énergie totale de l'atome. Alors في الاسئله يقول لك كالكولي l'énergie totale مثلا de l'atome de carbone كما راح نديروها احنا في المثال الان. alors l'énergie totale تاع ذره الكربون هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن سيجما، سيجما هذه سي مجموع ماذا؟ عدد الالكترونات في لي نيفو انرجيتيك. دونك اول حاجه واش ندير نروح نكتب مثلا كيما هنا راكم تشوفوا راني كاتبه كربون 6 راني كاتبه لا كونفيغوراسيون الكترونيك، على هذه قلت لكم الكونفيغوراسيون الكترونيك مهمه جدا في التتبع تاع الدروس كامل. دونك هنا نكتب لا كونفيغوراسيون الكترونيك تاع ذره الكربون، نوزع 6 الكترونات تاعي دونك ان اس 2 2 اس 2 2 بي 2 داكور. دونك هنا نشوف بلي عندي دو نيفو انرجيتيك، عندي النيفو ان اس وعندي النيفو 2 اس 2 بي. علاش راح تقولوا لي كيفاش عرفتي لي نيفو؟ قلنا بلي ان هذاك لو نومبر كونتيك برينسيبال العدد الكمي الرئيسي هو اللي يحدد لي الطاقه تاع لي نيفو انرجيتيك. دونك هنا عندنا ان اس دونك ان يساوي الواحد، دونك عندنا لينيرجي ان اس، وعندنا هنايا 2 اس 2 بي عندنا ان يساوي 2. دونك هنا كامل هذا سي ان نيفو انرجيتيك مالغري سو دو اوربيتال بصح عندهم نفس الطاقه، دونك لينيرجي 2 اس 2 بي نحسبها بالعلاقه تاع لا ريغ دو سلاتير. الوغ هنا كيفاش نحسب الطاقه تاع الكربون؟ دونك شندير نروح نشوف لينيرجي ان اس عندي شحال عندي من الكترون دونك 2، دونك سي 2 فوا لينيرجي ان اس زائد باسكو قلنا سيجما زائد هنا في 2 اس 2 بي شحال عندي من الكترون عندنا 4، دونك 4 في لينيرجي 2 اس 2 بي، دونك هذه تعتبر لينيرجي توتال دي لاتوم دو كربون داكور. الوغ المهمه الثانيه كذلك نستعمل فيها لا ريغ دو سلاتير هي كي قلنا نحسبوا لينيرجي ديونيزاسيون طاقه التشرد. الوغ حنا شفنا في لاتوم دو بور كي يكون عندي ذره الهيدروجين ولا هيدروجينويد عندي فقط الكترون واحد، شفنا باللي طاقه التشرد لينيرجي ديونيزاسيون الي ترو سام هي ناقص 1 او ان فقط، هذا مكان. دونك تشوفوا الالكترون تاعك راه موجود في اي نيفو انرجيتيك داكور او ان ديروا الناقص، دونك يصبح هذيك هي لينيرجي ديونيزاسيون بيان سور تصبح بوزيتيف. الوغ لينيرجي ديونيزاسيون كتكون عندي طاقه ذره فيها عده الكترونات بولي الكترونيك، دونك لينيرجي ديونيزاسيون تمثل ماذا؟ هي عباره عن لينيرجي توتال تاع الشارده اكس بلس ناقص لينيرجي توتال تاع اكس. مثلا هنا اذا حبيت نحسب لينيرجي ديونيزاسيون تاع ذره الكربون هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن لينيرجي توتال تاع سي بلس ناقص لينيرجي توتال تاع سي. الوغ سي بلس واش نديرو؟ نحيو الكترون، دونك بيان سور هذا الالكترون من نحيه من الطبقه الخارجيه من لا كوش دو فالونس داكور. الوغ لا كوش دو فالونس تاعي هنايا سي 2 اس 2 بي، وبيان سور نمشي لوربيتال الاخير اللي هو بي نحي الكترون منه، دونك سي بلس يصبح عندي ان اس 2 2 اس 2 2 بي 1. دونك هنا لينيرجي توتال تاع سي بلس هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن 2 فوا لينيرجي ان اس. لينيرجي ان اس هي نفسها اللي حسبناها في الكربون 6 باسكو سي لو ميم نيفو انرجيتيك فيه 2 الكترون ما تغير والو، وهنايا تصبح عندي 3 فوا لينيرجي بريم 2 اس 2 بي. الو علاش قلت لينيرجي بريم 2 اس 2 بي ما قلتش كيما هنايا لينيرجي 2 اس 2 بي؟ لانه هنا لينيرجي بريم 2 اس 2 بي راح تتغير بارابور لينيرجي 2 اس 2 بي تاع الكربون. لماذا؟ لانه هنا كي غادي نحسب لينيرجي 2 اس 2 بي عندي 4 الكترونات داكور، دونك غادي تدخل في السيجما داكور، وهنايا عندي فقط 3 الكترونات، دونك لينيرجي تختلف داكور. غادي نشوفوها دركا في المثال تاعنا. الوغ اول حاجه راح نبدا بها راح نبدا نحسب لينيرجي توتال تاع ذره الكربون. الوغ باش نحسب لينيرجي توتال تاع ذره الكربون دونك شندير نحسب لينيرجي تاع شاك
niveau énergétique. Alors, حنا قلنا l'énergie totale تاع ذرة الكربون c'est 2 fois l'énergie NS, donc راني كتبتها هنايا, زائد 4 fois l'énergie 2S2P. دونك اول حاجه نحسب لي نيفو انرجيتيك هادو نحسبهم لينيرجي 2S2P ولينيرجي NS نحسبها كل وحده وحدها. دونك لينيرجي 2S2P نحسبها بالطريقه تاع لا ريغل دو سلاتير. دونك هنا درت ديريكتومون, راح ندير لكم من بعد ان اوتر اكزرسيس في اون اوتر فيديو, راح ندير لكم بالورقه والستيلو, غادي ندير لكم بالديتاي. هنا درتها انايا ديريكتومون. دونك هي ناقص واحد على ان افيكتيف, وان افيكتيف هو نفسه ان, دونك 2. دونك واحد ناقص واحد على 2 الكل مربع في 13.6. داكور. الوغ زد افيكتيف, زد افيكتيف هو عباره عن ماذا؟ هو عباره عن زد موان سيغما. انا هنا حسبته ديريكتومون. دونك زد هو 6, داكور, ناقص. الوغ سيغما هنايا حنا شنو رانا نحسبوا؟ رانا نحسبوا لينيرجي تاع 2S2P. هنا في 2S2P شحال عندي من الكترون؟ عندي 4 الكترونات. دونك غادي نحسب لينيرجي تاع بالنسبه للالكترون واحد, وهاد الالكترونات بما انهم موجودين في نفس لو ميم نيفو, دونك عندهم نفس الطاقه. دونك ندي واحد من هادو 4, ما يهمش اي واحد فيهم. دونك ندي الكترون. دونك شحال يبقاو من الكترون ياثروا عليه في نفس المستوى الطاقوي اللي هو 2S2P؟ راح يبقاو 3 صحابه ياثروا عليه في 2S2P. دونك ناقص 3. الوغ كي نمشي للطابلو تاعي راح كي ندير لانترسيكسيون راح نشوف الالكترون تاعي راه موجود في 2S2P, الاصحاب اللي اثروا عليه في 2S2P التقاطع لو كويفيسيون سي 0.35. دونك نضرب في 0.35. داكور. نزيد نهبط لو نيفو تحت اللي راه يفصله عليه النواه. عندنا لينيرجي, عندنا لو نيفو NS. شحال عندي من الكترون؟ عندنا 2 الكترون. الوغ لو كويفيسيون شحال ياثر عليه؟ نعاود نرجع للطابلو تاعي. عندنا الالكترون تاعنا راه موجود في 2S2P. لي زيليكترون اللي اثروا عليه راهم موجودين في NS. التقاطع سي 0.85. دونك ندير 2 فوا 0.85, 2 fois 0.85. Bien sûr, هذا زاد effectif au carré, donc ندير au carré ونلقى l'énergie. Alors ensuite l'énergie تاع NS, l'énergie تاع NS c'est la même chose. donc هنا راني غالطه, الله يخليكم كوريجو. ان يساوي الواحد, c'est une faute de frappe. donc ان يساوي الواحد, donc moins 1 sur 1 au carré, d'accord, مضروبه في 13.6. زاد افيكتيف او كاري. الوغ هنا لينيرجي غادي نحسب تاع ان اس, عندي 2 الكترون, دونك ندي واحد. دونك شحال يبقى ياثر عليه في ان اس؟ يبقى الكترون واحد ياثر عليه. دونك كي نمشي للطابلو ما تلقاوش 0.35, سي 0.3. هنا ثاني كوريجو سي 0.3 لو كويفيسيون. نعاودو نرجعوا للطابلو. فوالا. دونك الالكترون تاعنا راه موجود في ان اس, الالكترون صاحبه راه موجود في ان اس معاه, الكويفيسيون سي 0.33. داكور. كاين لي كتب تلقاوهم يديروا 0.31. دونك هنا عطينا لكم سي 0.3 ديريكتومون. D'accord. Donc 1 fois 0,3. Donc هذه كوريجون ماشي 0,35 سي 0,3. alors bien sûr ça c'est z effectif au carré مضروبه في 13.6 ونلقاو لينيرجي. alors الان لينيرجي توتال تاع ذره الكربون هي 2 fois لينيرجي NS, دونك هذه اللي حسبناها, زائد 4 الكترونات في لينيرجي تاع 2S2P, نلقاو لينيرجي توتال تاع ذره الكربون. donc vous voyez que c'est très simple. alors الان il demande de calculer l'énergie d'ionisation. الوغ هنايا واش درنا؟ حسبنا ديريكتومون. دونك هنا غير باش نعطيكم طريقه كيفاش حسبنا لينيرجي توتال تاع ذره الكربون بلس. لينيرجي توتال تاع ذره الكربون هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن 2 فوا لينيرجي NS زائد 3. عندنا فقط 3 الكترونات في 2S2P, وهنا لينيرجي تبدلت بارابور اللي كانت في ذره الكربون. داكور. دونك سميناها E بريم 2S2P. داكور. الوغ حسبنا لينيرجي 2S2 هنايا. دونك هي عباره عن ناقص واحد على ان افيكتيف. دونك ان يساوي 2. دونك ان افيكتيف يساوي 2 الكل مربع مضروبه في 13.6. الوغ زد افيكتيف او كاري هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن زد موان سيغما. الوغ هنا زد يبقى كيما راه 6. على هذه كتبت لكم هنا 6 لانه هنا زد اللي رانا نهضروا عليه لا يمثل عدد الالكترونات وانما يمثل لا شارج دو نوايو. داكور. الشحنه تاع النواه, وشحنه تاع النواه ولا باتوشي عدد البروتونات يبقاو دائما 6. حتى ونحينا الكترون من الطبقه الخارجيه من النواج الكترونيك, عدد البروتونات ولا باتوشي ما توشيناش النواه. دونك هذا زاد هنا اللي رانا حنا نحسبوا به لا يمثل عدد الالكترونات وانما يمثل عدد البروتونات. دونك سبور سولا هنا بالعاني كتبت لكم 6 باش دائما كي ديروا زاد افيكتيف ما ديروش 5, باسكو بزاف لي زيتيدون يغلطوا يقول لك بيسك نحيت الالكترونات دونك زاد ماشي 5 ماشي 6 5. نو, هذا زاد جو بريسيز. قلنا العدد الذري هو يمثل عدد الالكترونات وكذلك يمثل عدد البروتونات, وهنا زاد اللي راحنا نستعملوه في القانون تاع سلاتير هذا يمثل عدد البروتونات لا شارج دو نوايو شحنه النواه. داكور. دونك يبقى 6 كيما راه. الوغ الان هنايا عندنا لينيرجي بريم 2S2P عندنا 3 الكترون, دونك غادي نحي واحد نحسب له الانرجي تاعه. دونك شحال غادي يبقاو ياثروا عليه؟
زوج الكترونات فقط ياثروا عليه في لو كويفيسيون 0.35. نعاود نزيد نهبط الان اس عندي فيها الكترونين دونك 2 الكويفيسيون يصبح 0.85 ونحسب لينيرجي. الوغ هنا لينيرجي توتال تاع سي بلس هي لينيرجي تاع سي بلس لينيرجي ديونيزاسيون باردون. دونك هنا لينيرجي توتال تاع سي بلس هي 2 فوا لينيرجي ان اس هي نفسها اللي حسبناها في ذره الكربون باسكو ما تغيرتش داكور زائد 3 في لينيرجي بريم اللي حسبناها الان تاع 2 اس 2 بي داكور ولقينا لينيرجي تاع سي بلس. الوغ لينيرجي ديونيزاسيون قلنا هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن لينيرجي تاع سي بلس ناقص لينيرجي تاع سي. الوغ هنايا اذا كان مطلوب منكم في التمرين كالكولي لينيرجي توتال دو سي بلس هنا تحسبوها، مي اذا كان في التمرين الى دوموندي كالكولي لينيرجي ديونيزاسيون فقط هنا جو نو سوي با اوبليجي دو كالكولي لينيرجي توتال تاع الكربون بلس. شنو نحسب فقط لينيرجي بريم هذه. وغادي نعطيكم طريقه في الميد في اون فيديو بروشين غادي ندير لكم مثال وين غادي نديروا تمرين غادي نحسبوا فقط لينيرجي توتال تاع الذره ونحسبوا لينيرجي ديونيزاسيون سون باسي بار لينيرجي توتال تاع الشريده باسكو ني با اوبليجي دو الفير. هنا فقط اذا كان السؤال قال لك حسب لي لينيرجي توتال كذلك تاع الشريده. الوغ هنا لي كيستيون كالكولي لينيرجي automatiquement de l'atome du carbone, d'accord. Calculer l'énergie totale de l'ion C+, d'accord. ومن بعد لا troisième question calculer l'énergie d'ionisation. donc هنا حسبنا l'énergie totale تاع ذره الكربون، حسبنا l'énergie totale تاع الشريده تاع ذره الكربون C+، ومن بعد حسبنا l'énergie d'ionisation درنا الفرق ما بيناتهم داكور. هذه في لا فيديو بروشين غادي ندير لكم ان اكزرسيس بارفاي ستيلو وراح نديروا مثال وين نحسبوا l'énergie totale تاع الذره ونحسبوا directement l'énergie d'ionisation. donc on n'est pas obligé de passer par le calcul de l'énergie totale تاع الشريده. donc هذه الطريقه. donc il faut je précise نعاود اهميه تاع الدرس هذا اكثر باسكو 90% تاع الاخطاء في التمارين هادو انه الطلبه يحسبوا باللي هاد لا ريغ دو سلاتير تعطيهم لينيرجي توتال تاع الذره داكوغ. هنا فات اتونسيون هادي لا ريغ دو سلاتير تعطيكم طاقه الكترون واحد دون ان نيفو انرجيتيك، طاقه الكترون واحد في مستوى طاقوي معين. الوغ باش نعرف المستوى الطاقوي نشوف الان باسكو قلنا لو نومبر كونتيك برينسيبال هو اللي يحدد لي الطاقه تاع لو نيفو تاع المستوى. دونك هاد لا ريغ دو سلاتير تعطينا فقط طاقه الكترون موجود في مستوى طاقوي. الوغ بالنسبه لذره الهيدروجين ولا لي زيدروجينيد قلت لكم باللي هذيك الانرجي تاع لاتوم دو بور قلنا او ان هي -13.6 زاد على ان مربع، هي تمثل كذلك طاقة إلكترون في مستوى طاقوي، وبما أنه عندي إلكترون واحد وعندي مستوى طاقوي واحد دونك هي نفسها طاقة الذرة. على هذه لي زيتوديون يخلطوا كي نمشوا لا ريغ دو سلاتير وين نستعملوها باش نلقاو طاقة إلكترون واحد دون ان نيفو انرجيتيك اي ا بارتير دو لا اون بو كالكولي l'énergie totale de l'atome بالطريقة هذه. معناتها سي لا somme des nombres d'électrons dans chaque niveau énergétique. معناتها نستعمل لا ريغ دو سلاتير باش نحسب الطاقه تاع كل الكترون في مستوى طاقوي ومن بعد نضربهم في عدد الالكترونات ونجمع كل المستويات الطاقويه وهنا نلقى الطاقه الكليه تاع الذره.